السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دابا حنايا مازال في الطبيعة ديال السد اللي كاين حدا بني بوعيش، السد عين كرم الخطابي. كما كتشوفوا حنايا مازال موضرين هنايا في هاد الغابة هادي. شوفوا حنا فين توضرنا المشاهدين الكرام، توضرنا في هاد البلاصة هادي. ما عرفنا غنمشيو نيشان ولا غنمشيو ندورو مع الطريق هذا اللي كيخرج دابا ولا من بعد، ولا اصلا ما عرفت والو. دابا نشوفو نمشيو لقدام ويفتح الله بخير. نمشيو غير لقدام نشوفو واش غنلقاو شي طريق اللي يخرجنا، لان الغابة راه كبيرة بزاف، راه كلها غابه الصراحة، اللي من هنا حتى الحسيمه، يعني واحد الغابة يعني ما شاء الله فيها الزيتون بزاف، الزيتون اللي فيها بزاف، الفلاحة يعني جات في واحد البلاصة فيها الماء تبارك الله، والناس راه كيفلحوا. ونشوفوا على الله نلقاو شي طريق اللي غندخلوا مع في وسط الغابة. انا بغيت ندخل غير في الوسط، واخا توترت معليش، بغيت غير ندخل في العمق ديال كي سميتو ديال وقيلا دخلنا في العمق ديال، ولكن لا هذا راه كيدير بني بوعياش وقيلا، الله اعلم. غنسول هذا السيد هذا اللي معايا. السلام عليكم، ماني تفقوا بريدة، ماني تفقوا بريدة. والله تبغى بوعياش. بني بوعياش ديالك. ايوا جيت نديرو سنيا ديال تفونا بريدة الساحلي، ما جيت تمسامان. هاك شو هو تبغى اين عاصمي فيه جاي عند بني بوعياش. وغاس بريدة تفوز زي سامي يفوز. زيد غيري. جي غدا غيري. ونا مزوار ونا خوي سناين. لا وسناين. وسناين. ايوا صافي ندور ديني، شكرا بارك الله فيك رزقك. اكيد راه هو هذا هو. لا شاز واحد تفخ جيت نهونيت. ايوا بارك الله فيك رزقك، بارك الله. قال لي دور من هنايا، غندور من هنا لان هاد الترك هذا قال لي راه بحال الا علمني عليه الله، لان كنشوف بني بوعياش حدايا هنا. قال لي دور من هنايا غتوصل غتولي. ها هي دابا حنايا راه في وسط الغابة المشاهدين الكرام، كما كتشوف في وسط الغابة، في وسط الغابة توضرنا هنايا في الغابة. ها كما كتشوفوا قال لي حتى هذا راه كيخرج لتحت، لان الا مشينا مع داك الطريق خرجنا بني بوعياش. حنا انا ما بغيتش نمشي لبني بوعياش دابا، بغيت نشوف هاد الطبيعة اللي كاينه هنايا. سولت هذاك بالشلحه ومسكين راه الله يجازيه بخير، عطاني واحد النصيحة، قال لك خصك تدخل من هنايا. خليكم معايا. حنايا غادي نكملو على الطريق ديالنا من هنايا. ايوا دابا المشاهدين الكرام يصبروا معايا وصافي، هذه هي الطبيعة. انا اصلا كتعجبني الطبيعة وكنبغي ندخل انا غير في الطبيعة. ودابا نشوفوا فين غادي يدينا الطريق هذا. وقيلا ندخلوا من هنايا، نشوفوا هاد الطريق فين غادي يدينا. ايوا دابا ما عندنا ما نديرو، نتبعوا هاد الطريق وصافي. هذه هي يعني اللي كيتجمع فيه الماء وكيهبط كيسميتو حتى ولكن دابا اصلا راه ما كاينش الماء دابا، يعني بحال القوات وداك الشيء. حتى الا كان مثلا لا هادو كيسقيو بيهم، نسيت هادو راه دايرهم غير بالسقا باش كيسقيو بيهم. دابا واقيلا ما بقاوش كيسقيو بيهم دابا حيت الماء قليل، ما بقاوش الناس كيسقيو دابا. المشاهدين الكرام كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نسيركم غير في الغابة. شوفوا على الطبيعة كيف دايرة تبارك الله، وما كان غير الطبيعة المشاهدين الكرام. شوفوا انا دابا ودخلت في وسط ديال الطبيعة، شوف الزيتون المشاهدين الكرام، ما كان غير الزيتون. تبارك الله كيف داير هنا. تبارك الله على الزيتونه مشاهدينا الكرام، والله الا كاين واحد الطبيعة ما شاء الله، الطبيعة زوينة بزاف. اصلا انا ما يمكنناش نجريو المشاهدين الكرام لان الطريق شوية ماشي الا piste وصافي، يعني ماشي شي حاجة اللي نقدروا نزيدو شوية السرعة. هذا المنظر زوين وبصح، وما كان غير الغابة المشاهدين الكرام. وكما كتشوفوا الجهة اخرى ما كان غير الزيتون هنا، اصلا كيديروا غير الزيتون والصفصاف ولا ما نعرف شنو هذا الشيء هذا. ما كان غير الزيتون والغابه، وقيله الصفصاف ولا ما نعرف كي سميتو هذا. وتبارك الله تودرنا في الغابة المشاهدين الكرام، تودرنا سبحان الله. واقيلا بحال الا عرفت فين راني داير شوية، نشوف واش كنحلم ولا بصح. وقيلا عرفت هاد البلاصة هادي. مازال كتشوفوا من هنايا كما كتشوفوا. وحنايا مغدرين هنا في الغابة، كتبان غير إمزون ونبوايا. شوفوا تبارك الله على الصبار هنايا. وقيلا عرفت هاد البلاصة، لا ماشي هادي. انا صحابني البلاصة اللي كنعرف، ولكن لا ماشي هاديك، لا هادي واحدة اخرى. اشوف هادي وقيلا كدير لي مزور بحال هاد الطريق هذا. الطريق هذا راه كيدير لي مزور كما كنشوف هنايا، مزور ندير كما كتشوفوا المشاهدين الكرام. يمزون ولا بني بوعيش هذا والله ما عرفت. لا يمزون، لا يمزون بني بوعيش راه تحت. كما كتشوفوا المشاهدين الكرام، دابا ان شاء الله غادي نكملوا لهاد الجهة ديال نخرجوا الامزورن. دابا نكتفيو بهذا القدر ان شاء الله، ندخلوا من هاد الجهة اخرى كما كتشوفوا. غنرجعوا شوية اللور، الطريق بزاف هادي ما تزيد. دابا ان شاء الله غادي ندوز على هاد الطريق هذا باذن الله، ولا نشوفوا امزون قريبا هنايا. المهم نكملوا على الطريق ديالنا من هنايا، نشوفوا شنو كاين ما يتشاف هنا. كما كتشوفوا راه داروا هنا، غرسوا هنا، وقيلا شنو هذا الشيء هذا ما كيبانيش مزيان. وقيلا غنخرجوا إمزور من هنايا ونشوفوا. الله المشاهدين الكرام نكتفيو بهذا القدر لأن امزون باقي بعدين ما يمكنناش نستمروا في هذا الفيديو لان غيكون فيديو طويل بزاف. ونتمنى المشاهدين الكرام يعجبكم الفيديو. حنا دائما مع الجديد، نتمنى ان شاء الله تعاونونا بال like، باي حاجه. حنا دائما كنقدم لكم داكشي اللي غيعجبكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.